is the Lawfan? Allah, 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 Allah. Who is the Lawfan? Allah. Who is the Lawfan? Allah. Who is the Rahman? Allah. Who is the Mannan? Allah. Who is the Rahim? Allah. मुसाहिब नंबर 3 मोहम्मद आसिफ मुतअल्लिम शोबा हिफ्ज़ तशरीफ लाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض ووضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.